قضينا أيام كتير حلوة على اليوتيوب مع بعض. أحلى سنتين مرقوا بحياتي السنتين اللي عشتها معكم، وهلأ اجى الوقت اللي صار لازم فيه إني أترك اليوتيوب. أنا ما عاد أنزل أي فيديو على اليوتيوب، بس حابة إني لكم شغلة. باي. وأنا بتحداكي تحدي، تحدي، بتحداكي إذا بتورجيني أهلك، أهلك معك هن، أمك، أبوكي، أختك، خواتك، أخوتك، إذا بتحداكي تحدي. أنا لسه في فيديوهات جاي كمان بورجيكي شلون بطالع لك كذباتك. أنت عم تكذبي كتير وما حدا عمال بوقفك عند حدك، لذلك أنا بدي أوقفك عند حدك، واللي بيطلع بإيدك ساوي، اللي بدك إياه ساوي، ما بيطلع بإيدك شيء نهائياً. على كل حال.